الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات فزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة للكواكب حفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. امسكي هكذا، امسكيها. هذه الخشبة، هذه الخشبة، هذه الخشبة. لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. هذه الخشبة، هذه الخشبة. دوري مسائل الحالة. ستيك خشبة. اضرب على الخشبة، على الدور. أيها الجن دكتور، أيها الجن اسكت، اسكت. أيها الجن اخرج يا عدو الله، والله اخرج يا عدو الله، يا شيطان، يا عدو الله، اخرج يا عدو الله. أو أحرقنك هكذا. انظر، اخرج، انظر، اخرج. شاباش، أعوذ بالله. اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، اخرج يا شيطان، اخرج يا جن، يا جن اخرج. اقسم عليك واقسم عليك، اقسم عليك بعهد نوح، بعهد سليمان عليه الصلاة والسلام. يا جن إن أنت من مخلوقات الله تعالى اخرج من هذه الأخت، اضرب إلى الجبال، اضرب إلى الأدوية، اخرج. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألقي الخمار على رأسها، ألقي الخمار على رأسها. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطي إليها الماء قليلا حتى يشربها. ما شاء الله. قول بسم الله. بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة الله. امسك من هذا الابهام، امسك من هذا الابهام، من هذا الابهام الكبير. نعم، من هذا. نعم، ابهامه. امسكها. نعم، امسك هكذا. من انت؟
من أنت يا شيطان؟ قل أو لأحرقنك. أو لأذبحنك. قل انظر إلي أو لأذبحنك. انظر انظر تعرف هذا؟ انظر تعرف هذا؟ لأحرقنك. الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع على من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول يؤمنون على الله شططا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. روشن أحمد مصطفى بنت فاطمة لو كان عن الجن أخرجوا منها الجن أخرجوا منها الجن. شاباش ختم. شاباش جلد ولي بالقول كده طول صفاي ولو شاباش تجيبون صفاي شاباش. ارفع هكذا الأيدي. هكذا. نعم ارفع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. إذا كان في جن اسم روشن أحمد مصطفى بن فاطمة الجن فتحرك يا جن. تحرك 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 تحرك. روشن كيف حالك الآن؟ أنت طيب؟ طيب إن شاء الله؟ أنا تعبان يا شيخي ما تقدر تحكي. أنا تعبان ما تقدر تحكي. الآن تعبان إن شاء الله؟ نعم. نعم يفيدك إن شاء الله لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد إن شاء الله. إلا تعبان جدا الآن. نعم جسد تعبان. نعم جسد تعبان ما في إن شاء الله الآن إن شاء الله. نعم. ما اسمك الآن؟ ما اسمك؟ شوكت. يا أختي ما اسمك؟ روشن. أختي يا أختي ما اسمك؟ هي تقول بلفظها. ما اسمك يا أختي؟ روشن. ما شاء الله ما شاء الله. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله بصوت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. قولي ما شاء الله ما شاء الله. شاباش. أيوة ما شاء الله الله يبارك فيك الله يعطيك الصحة العافية. والله خرج الجيل الآن والله خرج منها. طيب الله يبارك فيك مبروك جزاكم الله. الله أكبر. مبروك إن شاء الله. مبروك. بس فقط هذه الأشياء الثلاثة منزل صباحا ومساء مرة وإذن
بسم الله الرحمن الرحيم 1000 مرة يوميا، وآية الكرسي أيضا بعد الصلوات، بعد كل صلاة 3 مرات، ويوميا قراءة الجزء من القرآن الكريم ان شاء الله. طيب، جزاك الله، الله يبارك فيكم. يعطيك العافيه شيخي. الله معك.